الله أكبر الله أكبر عليهم جاد عليه، ومن نفعه نفعه، ومن سترهم ستره، ومن تتبع عوراتهم تتبع عورته، ومن هزدهم هزته وفضحه، ومن منعهم خيره منعه خيره، ومن شاق الله تعالى به، ومن مكر مكر به، ومن خادع خادعه، ومن عامل خلقه بصفة عامله الله تعالى بتلك الصفة بعينها في الدنيا والآخرة. فالله تعالى لعبده على حسب ما يكون العبد لخلقه. وخذ يا عبد الله للخير من دعا وللمحتاج مفزعا، ولا تمنعن يد المعروف، ولا تمسكن فضلك عن الضعيف والملموم، ولا تؤذين مسلما، ولا تخسرن ولا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وتضوعت بالأرض الطيب صباحاته وتعطرت بروائح المسك باحاته. لكم كل عام هناء جديد وعيد محاسنه لا تبيد. وهنيئا لكم عيد النحر الأكبر وهذا الموسم الأزهر. العشر غرته والتكبير سنته والحج فريضته والنحر شعيرته والتسامح بهجته والبر حليته والعفو زينته. تبارك الله ذو الآلاء كم سفرت وجوه أحكامه للخلق عن حكمه. أيها المسلمون لقد بوأ الله نبيه وخليله إبراهيم صلى الله عليه وسلم مكان البيت الحرام وأمره ببنائه على الملة الحنيفية البيضاء وتطهيره من الملة الغاوية العوجاء. قال جل في علاه وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. فأوصاه ربه بالتوحيد الخالص الذي هو أصل الأصول ومنبعها ودائرة شمسها ومطلعها وأمها وأهمها. فاثبتوا على التوحيد حتى الممات والزموا أصوله الراسخات وقواعده الراسيات واتبعوا السنن المسندات النيرات واحذروا البدع في الصفات ولا تتعبدوا بالمحدثات والمخترعات ولا تلوذوا عند الحاجة إلى الأموات ولا تقصدوهم عند الرغبات والرهبات ولا ترجوا شفاء بالرفات ولا تتبركوا بالقبور ولا تستغيثوا بأصحابها ولا تسألوهم سد الفاقات وإغاثة اللهفات وشفاء الأمراض والعاهات. وارفعوا إلى الله وحده الحاجات والرغبات والدعوات واحذروا التشبه بأهل الدجل والخزعبلات والخرافات. قال جل وعلا ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون لا تذهبوا إلى السحرة والكهنة والعرافين ولا تأتوا منجمين والمشعوذين والدجالين ولا يستذلنكم الذين يدعون علم المغيبات والمضمرات ومعرفة ما يستقبل من الأمور الخفيات فيضربون بالحصى ويسجرون بالطير وينظرون في الفنجان ويقرؤون الكف ويخطون في الأرض تمويها وكذبا ودجلا. لا تقربوهم ولا تسألوهم ولا تصدقوهم ولا تصغوا إلى أباطيلهم وتخاليطهم. الخط والزجر والكهان كلهم مضللون ودون الغيب أقفال. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه بما يقول
الوطنية، حصن الإسلام ودوحة السلام، بلدا آمنا ووطنا ساكنا نهض للمعالي وتسنم ذراعنا